السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اليوم مرجع حلقة جديدة، واليوم شكرا على 50 مشترك. نص هذا الفيديو اللي شفتوه العفو صار له تقريبا شهر، يعني من وصلت انا 50 مشترك ورا شهر وصلت هسه 100 مشترك. خرب ان طفت الكهرباء. okay خلي عليك. okay هسه ارجع لكم. okay ايه ذاك صار له شهر تقريبا الفيديو. اريد اقول لكم شكرا، والقرآن ما ادري ايش اقول. شكرا 100 مشترك، 100 مشترك بالقناة. وشباب ترى انا هسه 111. هسه تقول ليش 111؟ لان تعرفوا قناتي الثانية مال الاغاني بيها تقريبا 11 مشترك، فهذا نجمعه 111 مشترك. فشكرا 111، والله شكرا، ما اعرف شو اقول لكم. شكرا من كل قلبي، وكل اللي علق لي والكل اللي سوالي كل شيء، والله العظيم ما اعرف شو اقول. ولعلمكم هاي السنة باليوتيوب مطافية الكهرباء خرب عني. okay ايه المهم قبل سنة تقريبا او يا سنة تقريبا 3 سنين او اكثر، اول ما فتحت القناة كانت شو اسمه ما فتحتها، كنت العفو كنت اتابع YouTubers عندهم هيك قناة، وكنت اريد ورا سنتين هم، بس ما قدرت. بس ب2015 سويت لي حساب وسويت القناة، فتحتها ب2016، نزلت 4 فيديوهات بعدين مسحتهن، وهسه هذن الفيديوهات اللي تشوفوهن هذني ب2017. كان معكم مورو، مع السلامة.